Museveni organizes elections in order to pay lip service to democracy and to try to buy legitimacy from the world, especially the outside world. So this time he was determined to take the nation through the same old ritual, but unfortunately he gravely miscalculated this time round. The question we have been getting from some people has always been, why participate in an election that we know has already been rigged? We participated in this election, like I've always been saying to the people of Uganda, because we have the confidence in the power.
هذا اسمه فارس عاملين ونبي هذا واحد كلمة بس إنه حرام صار بيضبط مع أخوه لا ثانية بس الدرجة المرة الجاي ناخد أسئلة كمان ومن دول انتوا تاخدوها تفعلوها تحت الكلب على الوصيف على الجوزة عمل فلسطين ايش الفرق بينهم يا يوليو؟ هو بعد كده على المرتين ايش عليه؟ على فلسطين عليه ولا ايش؟ هذا على مين؟ لا هذا على مين؟ على الأردن وهذا على مين؟ فلسطين أنا ما أعرف هات أفتحها صح؟ نفس اللون نفس الشيء بس في واحد منهم أحمر هذا مكتوب بالذات لأنه وحداكي فلسطين تعرف إنه هذا ما نحكي صح؟ يمكن أقل يعني زي بفرق لون تحت الخضار اسمها كلمات نفس المادة بارد فكرة هو بقول لي اطلعي من هذا الرسيفر تحت الكتاب حسن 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 الكبير لا ما في مي شو هذا الشعر حسن حسن هلا حسب الرسيفر شوي شوي المشكلة عندك مع كده كيف عندنا جبت من بطن كتير كيف كنت؟ لا؟ ضيق أخليك صوتك أنت ضيق؟ ما بعرف ليش في صوت طالع على الساعة تعال تعال شوف هذه يوم الجاي في هذا والجاي حتى في هذا تعال شوف هاي هون مكان جوي مكان جوي هون ما كنت بسألي أنا ماسكتك هي جاي هذا مين؟ استنى أخذيكم صوتكم هاي تلفون ورا ماما مين هذول يا هاشم؟ وين هاشم؟ تيتا بدك وين هاشم؟ وين بابا؟ مين هاد؟ مين هاد؟ وحسن تعال يا عجبني يا ابن النواة اللي كانت بتدفع ساعة تقليد هاي ما بتدوس مين هاد؟ هاشم وهاد وهاد اوعى وهاد علي حتى انت تقلبوك الاوكي بس احنا كلهم بسرعة طلع بسرعة لسه يلا هاد كله هاشم اسمع بسرعة مين هاي؟ مصري ماما مين؟ ماما شو اسمها؟ شو اسمها؟ اسمي هذاك بابا علي وهي ماما
وين؟ هتبقى ليه؟ هرجع شوف هاي مين؟ هاي مين؟ ها؟ عند عند دين. مين دول؟ حسن العاجل. هاي مين؟ هاي كل الثاني. هلو. هلا حبيبي. تمام. طب اسمع الطبيعة. بدي أقولها كيلو إذا بيقدر يرضى عرضة بتقدر أنا بس أنا بدي كل هالشغلة بس 250 كيلو. طيب يسلم. بدي الحماية كورونا. مين حاجة؟ حسن؟ تعال هيو. يوم جيت تستقيم يوم يجيبوا من البيت. جبري راح يكفر. يكفر. منكم بس انتوا دار عمتكم داخلين. وينهم؟ هدول يا جنات. No. خذي ماما هدول. جنات تعرف الهون؟ استنى واحد الله روح العب انت العب لما بدك يعني استنى ابلع هذيك المرة خلص شوكولاتة وكيك ودول اللي زي العطايات البسكوت. هلا خلص البسكوت. تعال احكي لك تعال انت بتصير تعال
الفستق حلب الطويلة. الخضرة لا خلصهم بعطيك كمان يلا هدول كل هدول مرات لما تكون تصير غرفتين والله كل صباح هو صباح يفعل لما شوف مثل ما رحت معنا حرام أبو الزرع مسكر اللي جنب الجامعة واللي جنبه حاطط عنا فول عنه لا هي بس افتحها هذا إلا من تحت إلا اسمع
لا ما مسكين شعره من هذا ابن ملك صغير. هذا ما تحضرين. خلاص لا تطلعهم كلهم من السلة. لا أنا بحكي أحسن مرة اوعى بعدين على علي أحكي له لا اوعى تفتحهم كلهم. لا خلي يصير أسنانه خربانين شوي يلا يا اخوان. لا خليهم خليهم يسووا عليه. وضع 2 كيلو بكفينا. الإباد هيك لولو ايش تسوي؟ كله لا سليم. لا باكل عادي إذا خليك تاكل. هذا لسانك الطويل ليش طلع لبرا؟ شاف البزنس ريال عليه على المرتب يصير الدنيا قلت له لا هذا المرتب شو فيها والله إذا أنا على الطاولة أو في المطبخ. حسب يفرق خلص ما بدنا نروح عند نايا طب بتأدب كيف بدي أعرف من تقليل الأدب؟ هاي الدكتور لا والله أنت يا تيتا. في هناك أدب لا في لا نظارة. جنبها نظارة على هذا أربع كمان هاي بنكبها. بابا اروح انا اسوق لا مبروك. خلاص انها ونروح انا وانت انها ونروح انا وانت هاي لا هاي. ولو أشتري لك لا الأكل يعني كشف قدامنا افتحه بس هو الدكتور محمود. يلا رحنا عند الصحن حتى بلاش ينكبسوه لا بدون ملعقة هذا بإيدك بالمعلقة بوقع قرب فمك قرب على الصحن أيوة يبغى دخلكم مش الأولاد اثنين الثاني كان عظيم. تفضل تتعلم يعني جمالك لا أنا جمالك المفروض تكون عرفت.
لا بدوش أخته؟ الله يسامحه خد حسون مكن حالي يلا خذ المنطقة يا شوفوا المنطقة الثانية